بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعرض على حضراتكم بعض المشاريع التي سنتعلمها على قناتنا إن شاء الله، فتابعونا.
والآن، ما هو المشروع الذي أثار حماسكم لتعلمه؟ اكتبوا رقمه في التعليقات. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم جديد منشوراتنا ومشاركته مع أصدقائكم لتعم الفائدة. وانتظرونا في الفيديو القادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله.